السلام عليكم حبابي وصحابي والكبيدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحاب؟ بارك العواشير، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله بالصحيحه وطولة العمر يا ربي. الله يسهل على حبابي وصحابي والناس اللي كيعزوني وتيبغوني، الله يخليكم ليا حبابي. تحية لكم كبيرة كبيرة بزاف. ونشارك معكم شوية ديال الغدا. اللحم ديال المعزي، هذا اللحم ديال المعزي. ايوا حبابي، وغادي ندير ليه البصله، تقلى في البصله. طويجين غير صغيور. بصله تذوب. ايوا حبابي كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ الله يجيب الرزق لحبابي ولصحابي والناس اللي مساكن باغا تعيد وما عندهاش يا ربي، الله يسهل على حبابي. غادي ندير البصله تقلى مع هاد الحيمات ديال المعزي والربيع. طويجين غير صغيور. البزار، انا ما كناكلش الحار بزاف، ما كنكثرش البزار. خرقوم عود. هذا زوين واخا تكثروه راه زوين هذا. الزيت، نجيب الملحة، مليحة. دابا غادي نديرو يتقلى. طاجين. الطاجين ها هو تحضر ديال المعزي، البصله والبطاطا والمطيشه واللحم ديال المعزي. ايوا حبابي ما شهيتكم في هاد الطاجين، كي دايرين؟ ياك لاباس عليكم؟ بخير. ها هو تحضر، والله يخليكم ليا حبابي. ودابا راه جات وقت الشهيوات، وكنتمنى للناس اللي غتعيد. دير الطاجين ديال الغلمي بالبصله والزبيب. عزيز عليا انا هاد الماكلة هادي. ايوا حبابي الله يخليكم ليا، وتحية لكم كبيرة، والله يخليكم النعيمه العبديه والناس اللي داخله عندي للقناة، الله يعطيكم الصحة وطولة العمر، وتحية لكم كبيرة كبيرة بزاف، والله يخليكم ليا حبابي.